السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي قناة جاتو في جاتو. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعضينا كيكة عائلية إسفنجية بطريقة سهلة جدا وبسيطة بدون المحسن الجل وبدون فصل الصفار عن البياض. فتابعوا معايا الفيديو للنهاية إن شاء الله هتستفيدي. وكمان حابة أنا أقولك على شوية نصايح هتتبعيها معايا في أثناء الفيديو هتساعدك على نجاح أي كيكة. فتابعي معايا الفيديو للنهاية إن شاء الله تستفيدي. بس حابة أقولك الأول، لو أنت أول مرة تشوفي قناتي يا ريت تشتركي وتفعلي الجرس وتحطي لايك للفيديو لو عجبك، ويلا بينا نشوف الكيكه دي اتعملت ازاي. اول حاجه كده انا استخدم 6 بيضات يكونوا كبار ويكونوا بدرجه حراره المطبخ بالشكل ده. طبعا لو انت مطلعاه ساقع من التلاجة بتحطيه في ميه سخنه يدفى معاكي وتشتغلي بيه على طول. هستخدم 1.5 كوباية من السكر الحبيبات يكون نوعيته كويسه. الكوبايه مليانه على اخرها، يعني ما تكونش ناقصه حاجه، بالظبط 1.5 كوباية. انا هقول لكم على المقادير في صندوق الوصف بالكوبايه وكمان بالمقادير اللي هي المعياريه او بالميزان. هستخدم طبعا بعد ما اخفق البيض والسكر تماما ويكون معايا كريمي ولونه فاتح بالشكل ده، وطبعا هضربه حوالي 10 دقايق. انا هنزل بيه 200 مللي من الميه الدافيه وعليهم بالظبط 50 جرام من الزيت، وهنزل بالتدريج كده مع تخفيف السرعه لغاية كده ما يختلطوا مع خليط البيض والسكر. هجيب بقى طبعا الدقيق، والدقيق دوت انا وزنته من قبل بالظبط 300 جرام. وبعد ما بعد ما نخلته كمان ووزنته، انا هجيب الكوبايه المعياريه بتاعتي وهنزل كده تقريبا حوالي 7 معالق كبار كده هرميه. ومش هضغط الكوبايه، بس هملاها كده على اخرها بحيث ان انا هعمل بالظبط في النهاية 2 كوباية من الدقيق وزيادة نص معلقة. بعد ما خلصت وقفت العجان، انا هنزل بنص كوباية من النشا، وده طبعا بيساعد على طراوة الكيك وكمان هشاشتها وكمان يبقى اللون بتاعها ابيض. بالظبط نص كوباية حوالي 50 جرام. والدقيق زي ما اتفقنا 2 كوبايتين بالظبط بتعمل بالظبط 300 جرام من الدقيق. ويكون طبعا دقيق خاص بالكيك او لجميع الاغراض، لان طبعا الدقيق بيختلف من نوعية لاخرى. وهقلب كده بالتدريج، مش هنزل بالكيك كده مرة واحدة. انا هنزل بنص كوباية نص كوباية بالشكل ده لغاية ما يتوه معايا الخليط وبطريقة دائرية بالمنظر ده. هتوه الدقيق وبعدين انزل بنص الكوبايه التانية بالتدريج، اهم شيء علشان اتفادى اي خروج للهواء من الخليط اللي انا عاملاه بالشكل ده. طبعا انا مش مسرعه المقطع وماشيه معاكم واحده واحده. هعمل معاكم الكوبايه التانية مش مضغوطه زي ما اتفقنا، حوالي 7 معالق مليانين كده هرميه بالشكل ده. وهنزل برضو بيه على دفعات على الخليط. طبعا انا اقول لكم على شوية نصايح بعد ما اقول لكم بس المقادير علشان بس ما تهوش مني. وهقلب طبعا بطريقه دائريه بالشكل ده بعد ما انزل الدقيق بالتدريج. طب خلينا متفقين في البدايه خالص كده، عايزه اقول لكم على شويه نصايح لو اتبعتيها ان شاء الله هتضمني كيكه ناجحه من اول مره، وخاصه مع الكيك الاسفنجي اللي هو مش معمول بالمحسن الجل او فصل الصفار عن البياض. انا هنزل بمعلقه كبيره من الكيك شيف او بيكنج باودر، اي نوع متوفر عندك، يعني معلقه هرميه كده، واوزعها بالشكل ده. وهقلب برضو بشويش بطريقة دائرية. اول حاجة كده لازم تتأكدي من صلاحية المكونات او الخامات اللي انت هتستخدميها، زي البيض كده والحجم بتاعه، او طبعا حجمه طبعا بيختلف في الوصفات، يعني الكبير او الصغير بيختلف. وكمان الدقيق ونوعيته، لان طبعا الدقيق في منه للكيك وفي منه للمخبوزات. انا هستخدم صينية مقاس 25 في 35، وهستخدم المناديل الورقية، ودي حيلة جميلة جدا وفكرة انا بصراحة شفتها في قناة اجنبية فحبيت انقل لكم الفكرة دي. بس اهم حاجة انت تدهني قبل ما تحطي المنديل الورقي ده. انا طبعا حطيته على طول، فيعني كان صعب شويه ان انا اطلع الكيكه، ولكن طبعا انت تتفاديها وتحطيها مدهونه قبل ما تنزلي بخليط خليط الكيك يعني. هتدخليها بقى في فرن متوسط على درجه حراره 180
لمدة ساعة بالظبط، وما تفتحيش عليها طبعا قبل المدة ديت، وهتطلعيها وتختبريها بعود خلة بالشكل ده، وهتسلكيها بالمنظر ده، وهتقلبيها وهتطلعي كيكة هشة جدا وخفيفة معاكي من أول مرة. عايزة أقولك تاني نصيحة، إن انتي هتعملي كيكة اسفنجية طبعا بدون محسن أو صفار أو فص صفار عن البياض، زي اللي احنا اتبعناه في الفيديو ده. الكيكة طبعا هنتكلم عن البيض ودرجة حرارته. ما ينفعش طبعا تجيبي البيض من التلاجة كده وتستخدميه مباشرة في الوصفة، لا، لازم البيض يكون في درجة حرارة المطبخ، وكمان حجمه مناسب للوصفة اللي هتعمليها. فالبيض الصغير بيختلف طبعا عن المتوسط عن الحجم الكبير طبعا. بعد كده هنسخن الفرن مسبقا، لازم تتأكدي ان الفرن ساخن ومظبوط يعني على درجة حرارة متوسطة، وهي 180، ودي غالبا بتكون الدرجة المناسبة لكل انواع الكيكات. بعد كده لما تيجي تضربي السكر والبيض لازم يكونوا يعني في وقت كافي جدا. بتختلف طبعا حسب الآلة، حسب الآلة اللي انت شغالة بيها. يعني مثلا لو شغالة بمضرب كهربائي تقريبا بياخد وقت أكبر من لو انت شغالة بالعجان. المهم النتيجة تكون واحدة، وهي ان الخليط في الآخر يكون فاتح اللون وكريمي، ويكون اتضرب كويس. بعد كده لما تضربي خليط البيض والسكر وارتفع معاكي تماما، هيجي دور الدقيق. لازم نحرك الخليط كده بشكل هادي وبحذر شديد وبطريقة دائرية، هنستخدم فيها سباتيولا او الكف المضرب نفسه عشان نتفادى بس فقدان الهواء اللي هيخش بعد كده. وما ينفعش طبعا نفرط في الخلط، وننزل بالدقيق بالتدريج. بعد كده نستخدم قالب او صينية تكون مناسبة لكمية الكيك. لو استخدمنا طبعا صينية مقاس صغير على مقادير كيكة كبيرة، ممكن الكيكة تفور مني في الفرن وبالتالي تهبط مني. ده شكل الكيكة. ما تنسونيش بقى في اللايك، والسلام عليكم ورحمة الله.